خلي على خاطره، خلي هنا خطنا. ما شاء الله. شوف كي دير كيف نال غادي تنشري في الله. لأول مرة بصراحة كان نشوف هذا الحيوان عن قرب. لقاش ما كانجيش العربية هنا بزاف. غادي ديها معاك عاد تصبيها. والله لا واعرة يا صاحبي. كيتباع زيدو 15000 الحبة. نيشان؟ نهار. ما شاء الله خليه تمشى فوق العمود. وربما تدخل علينا بالرزق هذي. سبحان الله زعما زينة يا صاحبي. اكتشاف رائع. خليها. مراه تولد لي البزاي.